الخضار في بيتنا يا ناس خضاري، وما في زول بيعرفه يا ناس، ما في زول بيعرفه يا ناس خضاري، وعلا القاري يعرفه. بررركك بررركك. ووب علي الخضرة، الخضار خضاري يا ناس خضاري، وجوا العين بطاري يا ناس خضاري. قالوا الكسرة جاهزة يا ناس، فيها الخضرة ذاتها يا ناس، في كسرة سودانية يا ناس تفتح النية يا ناس خضاري. خضرة بتتعب بتتعب يا جماعة، لكن أكلها حلو، الأكل حلو في الخشوة، لكن الفركات. خضرة الموزونة دلال حواجب ومقرونة. كبيت اللحمة هسي وكدي. طبعا أنا بفرك الخضرة، خلصتها هسي مع الفرك، فرك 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 خضرة، فرك خضرة الخضيرة المريرة البريرة. ووب علي، قربت قربت بالكسرة طبعا. مع الخضرة ما تنسانا، مع الخضرة اللي بتزيها الخضرة. الخضرة اللي بتزيد القدرة كده. الخضار في بيتنا يا ناس خضاري، وما في زول بيعرفه يا ناس، ما في زول بيعرفه يا ناس خضاري، وعلا القاري يعرفه. بررركك بررركك. وهنا ده كله بتاع الخضرة يا جماعة صراحة. وأوب عليك يدي خلاص انبشت انبشت وما طرحة الصوت، يدي انبشت وما طرحة الصوت. انبشك انبشك وما طرحة الصوت. الخضار في بيتنا يا ناس خضاري، وما في زول بيعرفه يا ناس، ما في زول بيعرفه يا ناس خضاري، وعلا القاري يعرفه. بررركك بررركك. وهنا ده كله بتاع الخضرة يا جماعة صراحة. ووب عليك يدي خلاص انبشت انبشت وما طرحة الصوت، يدي انبشت وما طرحة الصوت. انبشك انبشك وما طرحة الصوت. اوكي كدي اتفركت، اها فركت. انا هكب اللحمه، اللحمه ما فيها ولا بصله، نقطع سمنه. كبيت اللحمه، تعالي سوي جوا. خضرة خضراء سمحة جميلة تفتح النفس. Okay.